هذا البرنامج برعاية مجمع معزوز. جود ايفنينغ بونسوار الزلف اللون. كيما يقول لك واحد، تفكرت واحد المثل الفرنسي يقول لك اون افريل نو تو ديكوفر با دان فيل. بيان انا جو سوي ديكوفر ان فيل، نحيت خيط ضربني بوجلب. واش هو بوجلب؟ اللي يعرف واش هو بوجلب يراسلنا في الايميل ديال الحصه ويربح حاجه معنا. بيان بدون اطاله نروح نشوفوا الفهرس تاع اليوم، لو مينو دي جور توت اوبسيون. توت اوبسيون تشاهدوا معنا اليوم في حصه توت اوبسيون واحد لو سيمينار دارتو مديريه التكوين المهني ديال ولايه وهران حول لا فورماسيون او التكوين في ميدان تصنيع السيارات. رايحين نروحوا الى المغرب وخاصه مدينه مراكش باش نديروا الاختبار ديال واحد السياره جديده واللي هي البورش ماكان نوفو 4x4 ديال علامه بورش. رايحين نشوفوا معنا كذلك موضوع حول اطلاق ان سكوتر 3 رو عند بيجو سكوتر. شوفوا معنا كذلك واش رايك في سيارتك، نصيحة الأسبوع في القيادة، والجولة السياحية في مدينة مراكش. توت اوبسيون. أيام لا نروحوا إلى مدينة وهران وين مديرية التكوين المهني دارت واحد لو سيمينار هذا مهم جدا لأنه علاش عرضت لي زوزين اللي يخدموا السيارات والمتعاملين ديال السيارات في مدينه وهران، لانه مدينه وهران رايحه ولا راهي ديجا قطب امتياز، ان بول ديكسيلونس فيما يخص صناعه السيارات. بيان جابت رونو الجيري برودكسيون، الشركه اللي راهي رايحه تخدم اول سياره رونو في الجزائر، والعديد من المتعاملين في هذا الميدان، خاصه هذوك اللي يخدموا لا بياس دو لوشونج. بيان الموضوع وشنو هو باش يعود قطاع التكوين المهني يفورمي يكون حسب متطلبات السوق ديال صناعه السيارات اللي راهو رايح هكذا في الجزائر. ما كاش غير وهران، كاين وهران رونو في وتليلات، كاين مرسيدس اللي راهي تبني في تيارت، كاين مشاريع واحده اخرى. على كل حال راح نرجعوا عليها. بيان كاميرا توت اوبسيون بطبيعه الحال كانت حاضره باش تغطي لكم هذا الحدث. شوفوا معنا توت اوبسيون. عرفت مدينة وهران مؤخرا واحد السيمينار حول الجعل من المنطقة قطب امتياز فيما يخص صيانة وتصنيع السيارات، أي ان بول ديكسيلونس دون لا فابريكاسيون اي لا مينتينونس دو فييكول. هذا على غرار إنشاء في المنطقة أول مصنع لصناعة السيارات في الجزائر بالتنسيق مع شركة رونو الجزائر. Global Motors souhaite la bienvenue à toute option de la chaîne النهار. وهذا السيمينار كان من تنظيم مديرية التكوين المهني لولاية وهران، وكان بحضور والي ولاية وهران اللي صرح لنا بما يلي. جمع الآراء اللي توصلنا في نهاية الأمر إلى إنشاء قطب متخصص في التكوين المهني والتكوين في مجال السيارات، صناعة السيارات. والقطب هذا راح يكون في وتليلات. بطبيعة الحال الأفواج الأولى راهي بدأت تتكون ومشات إلى رومانيا وين كاين المصنع الأم تاع رونو، هما ولاد وهران، ولاد المنطقة تاع وتليلات. هذا السيمينار كذلك كان بحضور معالي وزير التكوين المهني واللي سرح حصة توت اوبسيون بما يلي. هذه المراكز الامتياز تأخذ بعين الاعتبار تأهيل وتكوين اليد العاملة اللي احنا محتاجة إليها في هذه المؤسسات، هذه المصانع. أما مدير التكوين المهني لمدينة وهران صرح لنا كذلك بما يلي. الملتقى اللي درناه اليوم على مستوى ولايتنا ولاية وهران بالتنسيق مع كل المتعاملين الاقتصاديين اللي عندهم علاقة مباشرة مع l'industrie automobile et en partenariat avec Renault. Donc il y a des gens, des experts de Renault qui sont venus de France, plus ceux qui sont d'ici, d'accord, تعرف. Donc اتفقنا باش نشوفوا les critères et pour déterminer quelles sont les spécialités. أما مدير رونو
الجيري برودكسيون غاب كان كذلك حاضر وصرح لحساب توت اوبسيون فيما يخص لو بول ديكسيلونس هذا القطب الامتياز لمدينه وهران. Il y a une coopération qui est entamée déjà depuis le début avec tous les partenaires qui œuvrent à la formation, que ce soit la Wilaya, que ce soit le CFPA, et on continue sur la route pour améliorer le processus. Pour l'instant, les premiers embauchés que nous avons faits sont dans les cursus qui existent, et puis la formation aussi locale dans l'usine. Donc tout est sur la bonne voie maintenant, comme a dit Monsieur le Ministre et comme a souligné aussi Monsieur Dehimi et Monsieur Louali. هذه المحاضرة كانت كذلك بتنسيق مع جلوبال موتورز واللي هو متعامل في ميدان السيارات واللي يمثل علامة غنو كما يصرح لنا مدير عام Global Motors لحساب توت اوبسيون. Déjà, on accompagne les différents instituts de la formation professionnelle par l'insertion professionnelle de leurs stagiaires dans nos ateliers aujourd'hui, de tous les ateliers de Global Motors, à savoir sur la partie léger et sur la partie trucks, camions. Dans la même démarche sur l'industrie automobile, on vient de signer un dernier contrat de partenariat, à savoir une usine en escadé sur le montage du bus Mercedes avec un partenaire égyptien, à savoir MCV. On reçoit les mécaniciens, les électriciens, les techniciens supérieurs. Donc ces techniciens reçoivent au niveau des centres de formation, donc des formations académiques de base. On les reçoit à notre niveau et on les fait monter en compétences. Aujourd'hui, on ne parle plus de formation, on parle de monter en compétences. وبما ان الامر يتعلق بلا فورماسيون اي تكوين ديال الشباب في لي سونتر دو فورماسيون، كان لنا لقاء مع بعض المتربصين واللي صرحوا لنا بما يلي. احباب لا توت اوبسيون هنايا معنا في وهران. يا خويا عرفونا المشاهدين تاعنا، انتم راكم بالطابليات فيوضا، انتم فرمليه ولا واش هو؟ لا احنا الاخر لا سبيسياليتي لا مينتينونس فيريكول ليجي. واش تاع واش من انستيتو سينيا دو فورماسيون بروفيسيونيل. اما لا فهموا المشاهدين تاعنا انتم عليهم واش تقراو اكزاكتوم؟ نهضروا على لا مينتينونس اون جينيرال تاع لو فيريكول ليجي، لا ميكانيك، سكانر اوتو ليجي لور، لا جيستيون الكترونيك، تو بار ليكسبيريونس وكاع زعما ليك برومو اللي كانوا اللي قبلنا وكاع زعما كاع الحمد لله كاع راهم خدامين كاين اللي في كسموه في البور، في سوناتراك، سونال غاز، كاع يحوسوا عليكم انتم. انتم ما تعرفوش الشوماج انتم ما تقدرش تحبس بلا لا فواتير زعما حاجه امبورطونس ما تحبش، هي لو سول اللي ما تحبش. توت اوبسيون. ما تضربش، ما كاش، ما بغاش تنوض، كيف ندير لها؟ بوتيتر باتري، بوتيتر لونتي ديماراج، كاين شحال من حاجه في ما كاين حاجه اللي تحوس دياغنوستيكيها. الكراج بالك تجيبها لك وخلاص. جيبها لي وخلاص. توت اوبسيون. وهادو موراكم هادو واش هادو؟ هذا الطابلو تاع كسموه كاع لي كابتور، كاع صوالح اللي في اللوطو كيما هادو لي بوجي، كيما هادو لي بوجي، هادو لي بوجي تاع اليماج، هادو هنايا كسموه لانجيكتور. توت اوبسيون. البعض يظنوا انه مهنه لا ميكاترونيك اي هو المزج ما بين الميكانيك والالكترونيك خاص بالعنصر الذكري، ولكن في هذا السيمينار كانت امراه هي اللي شرحت لنا الدور او ما هي لا ميكاترونيك وكيفاش تمشي الالكتريسيتي ديال السياره. سو شيما اي توت سيت تكنولوجي غير بور لو بلافوني باش يشعل كي الواحد يحل الباب ويغلق. Exactement. Mais on étudie d'abord chaque composant en détail, c'est-à-dire le rôle, comment tester, comment diagnostiquer chaque composant électrique, et ensuite on fait un câblage suivant le système électrique désiré. En cas de panne, madame, c'est-à-dire vous avez des moyens de remonter pour remonter le. En cas de panne, il y a l'utilisation du multimètre. هذا الميتريكس هذا. Multimètre. Matrix, c'est une marque. سامحيني. Toute option. Alors c'est l'utilisation du multimètre qui permet de tester le bon ou le mauvais fonctionnement du condensateur en cas de claquage, de tester le bon ou le mauvais fonctionnement du relais électromagnétique et entre autres le composant électronique. Toute option. Donc on rassure يعني نطمئنوا الاخوه والاخوات اللي راهم يشاهدوا في حصه توت اوبسيون، راكم تشوفوا فيهم هنا ماشي ادوات تاع تريسيتي تاع اللي ما يقراش مليح يبرونشيوه يعطيوها بكل سيركوي باش يعاود يسيني عليه. دونك هذه سي بور لا ميكاترونيك توت اوبسيون.